الخال يحلق. حياك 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 حياك. زين زين زين، احنا VIP بعلقك شيء. خالي، هذه فيها نقط اكثر من هذيك، ها؟ وانا اقول لك. هاي شنو؟ عايش حب الشباب؟ انا اكمل، هذه قصة قديمه. دي خالي، بس عن اذنك باخذ كلينكس. والله صدق يعني هاي. اسمع. ايوه. انا اقول لك تعال. خلاص خلاص خلاص، هني قاعد اشتغل. خالي، هذا يطقني خالي، شوفه. بس والله. خالي، شفته؟ تسكت له؟ هذا اللي تختبر. هو. تسكت له؟ اي خالي، اي خالي. ما يصير تمد ايدك عليه. ريال. والله يصير دم لركبه. وربي ليش خالي؟ خالي خالي، راس امك خالي، راس امك خالي، ليش؟ طيب اذا قامت من ايدك جايبك الزلمه هني. كان كان اطقكم انا. اي ريال، والله انك شنب، سلاح سلاح، مو عقال. وغصبا على ابوك. شنو؟ ما اخاف. عيد عيد عيد، شن قلت؟ شن قلت؟ قلت غصبا عليك وغصبا على ابوك. سولف عدل، ها، سولف عدل. ادغش ادغش. ليش خالي؟ خالي، ما تشوف شر. هذا شر ميت على شنو؟ طلع لك حبوب غترتك، يضحك قوية، ها؟ والله حلو خالي، ها؟ دقيقة خالي، خالي دقيقة، ارفع راسك دقيقة. محمد محمد، دقيقة دقيقة، خل اسوي اسنانك. يا خبر حلف. اسف والله، اسف اسف، وراس امي اسف. والله ما هي. وراس امي اسف، ابوس ايدك. لا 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 لا. خلاص والله بس بوسي. ايدك ما بس ايدك. شوف، الله، والله خالي كأنك بترد 20 سنة ورا. الله يرحم والديك. اي والله. خاف سؤال. هلا، تفضل. خالي، شو اسم قصتك والله جد؟ هذه قصه يسمونها قصه زحلابيه. شنو شنو؟ زحلابيه. قم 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 قم. والله مش حلوه، ليش؟ اسمع بس. لا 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 لا، ما حد. بس. ليش تقطع بالارض؟ زين، وش خليني اقول لك شيء، بس خليني اقول لك شيء واحد. استريح استريح، لا تحس. قطتك زحلاقيه، شنو زحلاقيه؟ كين وجهك على شعرك، انت مسوي نفسك شنك مقنزع. شنو؟ شنك مقنزع. صدق؟ والله العظيم شنك بلبل، شنك حمامه. لحق لحق على دمك، لحق على دمك. وين هذا الصبغ البنفسجي؟ اصبغ اصبغ شعر خالي. من تحكي العذاب. شوف الشنب، شوف، يا سلام. تبي الصج؟ رديت 20 سنة ورا. اشكرك والله. بعد عمري يا حبيبي، ما شاء الله. احلى منك. خال خالي، بعتبر نفسي ان انا بني وانت مرة قدامي، okay؟ نفسي. اسمع اسمع. والله تخسي. واي واي، ما حد طالعني اليوم كلش، واي واي. الله بخير. واي واي، براك. اسمع اسمع اسمع، ايش حالاتك؟ انت اكيد اكيد مو عربي، اكيد اجنبي. انا ايه. فرنسي انا. الناس اللي عزيز على قلبي والله، حبيبي ابو سعد، شلونك؟ تدري ان انا ايش كثر احبك، صح ولا لا؟ تعال يا عمي، مش كل خمس. لكن انا بالشاليهات. متابعة يا عمي، متابعة. تابعني تابعني، هذا شرف لي ان انت تتابعني، شرف لي. الو، يعطيك العافيه يا حبيبي. خي، في معجزه صايره بالكويت، رصيف قاعد يمشي. صوتي ما يشوف راضي يرد حنك. هين انا وحربش بوليفارد، ها؟ عازم على مطعم اسمه طيب كاكا. اسانسير، احنا مو متعودين على شيء اسانسيرات، فهذا شكله غريب. تدري دور كم؟ اول اكيد جيت. متأكد؟ نفسي. شنو يخزن على البحر؟ اي ولا مرة طقيتني، خو عصب. خو عصب زلمي. اطلب لك ها؟ شرنبي طيب. السلام عليكم. How are you? This one. This one. This one. This one. Filipino. This one. Crazy price. انا واحد. انتم كيفكم؟ سعيد يا عاد. شنو الاكل ابو طيب ها؟ بالعافية عمي، بالعافية عمي. عمو خلنا ناكل. السمك الطيب تعطيه كذي، تعطيه كذي ها. كم طلع؟ كم طلع الحساب؟ المرة شوية ولا شيء. عطني. واي كل هذا حساب. بسم الله الرحمن. والله مصدقك حربي؟ والله مصدقك؟ عطني كنت، عطني كنت، عطني كنت. مو كفو واحد يعطيك كنت، عطني كنت، عطني عطني. شوف اشتري كنت هذا بعد ماكو عزايم ها؟ بعد فهد ما عنده كنت خلاص. خلاص وخ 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 وخ. عطني عطني. وخر. قطة بالزبالة. وخر وخر قطة بالزبالة. وخر. لا لا مو تصلبه مو تصلبه. يلا السلام عليكم. 105 شنو هذا يسوون؟ من صدقك؟ شوف شوف يصورون اياه، شوف هذا واحد يصورون اياه. انا ما اقول له حسبي الله ونعم الوكيل. يا لك شنو تختوخه؟ هذا ابو فوزي داش بالشمالي. شلونك؟ الحمد لله بخير. شو اخبارك؟ الحمد لله. خدودك عجيبه.